في كثير من الأشياء اللي أنتم مثلا بتشاركوا فيها. أحيانا تشاركوا في دورات، إذا حصلت على أورد أكتب الأورد. مثلا على سبيل المثال أنت ريزيدنت والستودنتس نتبوك كأفضل ريزيدنت سوى لهم تيتشنج، أكتب هذا الشيء نظرا لأنه الأوردز it makes a lot of sense لهم، إنه أنت شخص متفوق وبتحصل على شيء. طيب يجيني السؤال هنا يقول طيب دكتور أنا ماني عارف يعني إحنا ما عندنا أصلا حاجة نسوي عليها أورد، ريزيدنت ما عندنا أورد، ستودنت ما عندنا أورد. طيب أنا الآن جايكم علشان نوصل النقطة الثانية المهمة جدا. إذا الأشياء ما بتتطور وما في شيء صار من 40 سنة، هذا وقتكم إنه يصير. أنتم من تخلقوا هذا الشيء، الميديكال ستودنتس والريزيدنتس، أنتم اللي تكتبوا وتحاولوا تغيروا في البروجرامز. لا يمكن تفضلوا تستنوا البروجرام دايركتور هو اللي يسوي التغيير. هذا ريزيدنسي، هذه انترنشيب، هذه ميديكال ستودنت، لكن هذه وظيفتك. انت لابد انه يكون عندك راي ويكون عندك بروبوزل وترفعه وتحاول تسوي هذا الشيء. اذا ما هو موجود تخلقوا روح المنافسه موجوده فيكم. طيب بلاش من روح المنافسه اللي هي المنافسه الشرسه، انا بسوي حاجه وما اقول ولا احد من اصحابي. داروا اموركم بالكتمان، خلوه تماما. هذا الشيء ما يصير يا شباب. كل العمل لازم يصير عمل جماعي، لازم يصير منكم كلكم يوصل صوتكم العميد ان احنا نبغى نسوي بروبوزل حق مشروع. طيب الادمنستريشن بوزيشنز هذه تيجي بعد الريسيرش بالنسبه لهم، انك انت كنت مسؤول عن حاجه، مسؤول عن اي شيء تقدر تكتبه. فمسؤوليه تنسيق المحاضرات، مسؤول عن لجنه، مسؤول عن لجنه بروجرام، مسؤول عن هذه جدا جدا مهمه بالنسبه لهم. الادمنستريشن بوزيشن هذه حقتي. انا كتبت اني تشيف ريزيدنت كنت في كينج فيصل، وبعدين from 2000 until present انا ممثل للطلبه السعوديين. هذه بالنسبه كانت تعليلهم كثير. ليش؟ لانهم هم يبغوا واحد يكون يتحمل الريسبونسبيلتي اللي يلاقوه عندنا في السعوديين. اول ما نطلع مشاكلنا مثلا انه يجي يسالك مثلا في الراوند، طيب هذا المريض حق مثلا congestive heart failure تبغى تديله كابتوبريل ولا رامابريل؟ والله كلها كويس. لا بس انت تبغى ايش؟ والله انت اللي تبغاه، بس انت اختار. والله انا يعني هذا كويس وهذا كويس. فيفضل الاستشاري يحاول مع الرزمة، الله يخليك بيك واحد بس اختار لي واحد. فيفرق معاهم انه انت تكون صاحب قرار. ليش؟ انا ابغى الكابتوبريل. ليش؟ متعود عليه بس. لا انا والله ابغى الريمابريل، حتى لو هو اختار شيء ثاني ما في مشكله، بس المهم انك انت تبدي راي، تكون صاحب ثقه لما تتكلم، مو بس جالس واقف قدامه من غير ما بتقول اي قرار. ايش تبغون نعطيه؟ الجواب الممتاز دائما في الراوند من يعني طالب يكون متخرج من جلف ستيت. ايش تبغون نعطيه؟ we can give him this and we can give him this. ولا اذا كان يعني مره شاطر يقول له we can give him this and this and this and this. which one would you like يعني؟ which one you would like? It's all fine. No, it's your decision. He's your patient. No, I think it's okay whatever you pick. I'm all fine with all. ليه يا ولدي؟ قل له انا ابغى هذا، انا هذا الشيء اللي ابغاه. فالادمنستريشن بوزيشن بالنسبه لهم جدا مهم، علشان هم بيقدروا يعرفوا انه انت عندك قياده، عندك قرار. طيب الادمنستريشن جدا مهم. الانترست ان اكتيفيتيز، طبعا انا بشركم راحه السويمنج وراحه الريدنج وراحه
السوكر وكتبت what I'm interested in، صحيح هناك I developed الشيء اللي أنا interested in. فقلت لهم إنه أنا am interested إني أعلم الأشخاص الموجودين في كندا عن بلدي والcultural differences، وأنا am good in that. هذا اللي دحين صار الانترست حقي، هذا اللي أنا كتبته في الفيلوشيب ابلكيشن حقي، وكتبت إنه I continue to organize an exhibit about the Islamic Canadian Expo ويشارك فيه ألوف and it's downtown Vancouver. ففرق معاهم إنه أنا بأشارك في هذه activities، بأنظم في activities، عندي فكر. والريفرنسز عادية زي أي أحد موجود عنده ريفرنسز بعدين. طيب السؤال اللي يطرح نفسه، طيب إحنا كلنا أنت إيش سويت؟ أنا هذا اللي سويته، لكن هو ما ينطبق على الجميع. فالآن نبغى نناقش الأشياء اللي كل واحد فيكم يقدر يختار شيء علشان يطور السي في حقه. مو لازم تسويها كلها، ممكن تسوي واحد فيهم وتكون بارع فيه، أو ممكن تسوي أشياء تغير في وجه السي في حقك. أول شيء الريسيرش، وأظن إني كلمتكم عنه. رجاء أنا أعتبر هذه النقطة الأولى، إذا أمكنكم المشاركة في الريسيرش فهو أفضل. إن لم يكن كيس ريبورت أوكي أحسن من لا شيء، لكن حاولوا إنكم تشتغلوا. وصدقوني ما أحد راح يجيكم ويدي لكم الشغل، لازم تكونوا أنتوا اللي تبحثوا عليه، أنتوا اللي تحاولوا تروحوا وراء الاستشاريين، وراء الناس اللي عندهم فكرة، تقول له أديني إيش الفكرة، والله أسمع أبغى، خليه يخرج لك أي فكرة وتروح أنت تشوفها، خليه يدي لك 3 أفكار وتشوف أنت إيش تقدر تتعلم فيها. طيب إذا ما مداك إنك تسوي ريسيرش، وما مداك إنك تسوي كيس ريبورت، رجاء إذا قدرتوا تدخلوا على كورس يعلمكم كيف تسووا statistics خارج عن الكوريكولم حقكم، أو how can you read a paper، أو how can you write a paper in a medical journal. إذا قدرتوا تسووا هذا حتى لو في الصيف بالنسبة لطلبة الطب، حتى لو هو في السعودية إذا هو متواجد برا، how can you write a paper، how can you do a research in medical field. حتى لو أخذت هذه الدورة أنت تكون مميز فيها، على الأقل هم عارفين إنه أنت عندك ability to do something. بالنسبة لهم أي شخص يملك الريسيرش أو يحب يسوي ريسيرش he is better than the other candidate اللي ما هو كاتب ولا حاجة بالشكل هذا. طيب ماني حق ريسيرش، أنا شخص ماني حق ريسيرش. يصير حاول إنك تحط في السي في حقك كورسز، مو تحط attended ما تنفع. شوف لك courses to your field، إذا ما هو to your field شوف لك courses كانت حتى متصلة بعلاقة، لو ما هي مفيدة أصلا. يعني تخيل أنت مقدم ميديسن ولا مقدم فاسكولر، إنك تسوي ألترا ساوند كورس. طيب بس ما في والله ألترا ساوند كورس، ما في ألترا ساوند كورس، تمام. نجيب 10 أشخاص من حوالين الكلية ونيجي للاتندنج حق الالترا ساوند في الراديولوجي ونقول له ايش رايك تسوي لنا كورس على مدى ال7 الاسابيع الجايه، واحنا نبغى نتعلم كيف نسوي الترا ساوند، واذا احنا سوينا الالترا ساوند تدينا شهاده ونوثقها من العميل. طيب بس والله انتم اصلا حتقدروا ترفعوا هذا البروبوزل؟ نعم، ونرفع البروبوزل ونصر على العميل انه لازم يعتمد هذه الدوره. انتم تخلوا